نور الهدى في البراء في البراء مصباح الظلم مصباح الظلم جميل الشيم جميل الشيم شفيع الأمم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم صاحب الجود والكرم والله عاصمه والله عاصمه وجبريل خادمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والبراق مركبه والميراج سفره والمعراج سفره سدرة المنتهى وسدرة المنتهى قاب قوسين وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين سيد المرسلين خاتم النبيين خاتم النبيين شفيع المذنبين نبي المجلبين أنيس الغريبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رحمة للعالمين راحة العاشقين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين شمس العارفين سراج السالكين سراج السالكين مصباح المقربين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والغرباء والمساكين والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين خليلتنا دارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه سبحان الله سبحان الله سبحان الله